بالحقيقة الأخوة في الإصلاح لحد هاي اللحظة ما قدموا ملاحظاتهم حول السيد فالح الفياض وأسباب الرفض. فالح الفياض كان من ضمن القيادات اللي حاربت الإرهاب، وكان رئيس هيئة الحشد الشعبي، طيب. بالإضافة إلى وجوده كرئيس جهاز أمن وطني. لذلك هو ما تقدر تبعده من القيادات الأخرى، احترامنا وتقديرنا. صح يجوز اكو قيادات ميدانية احنا شفناها بالإعلام، بس هو مرات القادة مو شرط يكون ميداني، من يضع الخطط ومن يراقب ومن يتابع هو قائد بالأخير. فالأخوة يردون يعاقبون فالح الفياض لأنه أفشل مشروع الكتلة الأكبر عند الإصلاح. ترى مو لأنه عنده مساءلة وعدالة وعنده ملف نزاهة أو عندهم ملاحظات عليه جوهرية. وإحنا ما نقبل بأنه يصير اختيار الشخصيات على بعد ثأري أو بعد عقابي. أنت ليش عفت النصر وليش رحت لفلان جهة، إذا أنت كل شيء ما تصير. والأخوة في البناء أيضا عندهم بعد تكريمي، بأنه هو سوانا الكتلة الأكبر، وهو قلب حالة التوازن بين هاي الكتلة وبين هاي الكتلة. وبالتالي احنا من اجا ويانا يعني طرف يكافئ وطرف يعاقب. طرف يعاقب. اي نعم، انا احكيها بامانه، ما خايف منها ولا مستحي.